الخط الطويل هذاك تاع ال centre هو خط جرينيتش، فهمتني؟ خط جرينيتش هذاك فيه يبدا UTC صفر من الفوق، فهمت؟ الخط جرينيتش بعديك، فهمت؟ تحرك يمين okay، كل ما تحرك يمين okay كل ما تبدا views، كل ما تحرك يسار okay كل ما تبدا popularity، فهمت؟ والخط نتاع العرض هذاك، فهمت، نتاع ال VIP okay، الياس VIP، الياس الخط تاع العرض الفوق كي الخط نتاع الاستوائي تحته، فهمت؟ فرصه.